مشكل، خاصني شي واحد يكون الفوق 30. انا عندي 29، غادي ندير 30 و 27 شويه Okay، ما ولكن عرفتش بان لك انت اسف. دابا انت عندك 26 عام؟ انا 29. عندك 29؟ اه. ماشي. سمعنا 26. لا. حسبتهاش. 2 و9. جوج. Okay. هكاك داكشي. لا لا، كبر منك. اه. كبر منك، ما تخدملكش. لا زعما. انت باغي اكبر منك؟ ما عنديش مشكل. يعني تاخذها مهمه. ولكن راه 29 ماشي مهمه، مهمة هي 35 الفوق. لا، هي مهمة بالنسبة لعمرك. لا لا. هي راه مهمه، بقمصاني كبر منك هي. Okay، ما عنديش مشكل. انت ما بغيتيش. ما نكثرش، كيجيني شي شكل، نقول لك صراحه، خاصني شي واحد يكون كبر مني. شنو هو اللي ما عجبكش فيه؟ شنو هو لا. اللي ماشي على هو. بالنسبة l'âge. لا، ماشي على هو. دابا انا عندي هكذا، خاصو يكون 30 الفوق. عندي 29، غادي ندير 30 وعنده 27، ما نكثرش. والصراحة اقسم بالله الناس في les commentaires كلشي كيقول لك جا معاك، وانا كنقول لك جا معاك هذا السيد، قسما بالله. وباش نكونوا واضحين، والله جا معاك، جيتو مواتين، زعما ما كنقول زعما هو كبر منه، جيتو مقادين. الناس كلشي الناس كيقولوا، والله العظيم، اقسم بالله العظيم. واخا، عاودت لي شي حاجة منك ما عرفت. انت اللي قال هاد الناس مقادين ابتسم، اللي قال هاد ال couple زوين يبتسم. شو شحال ديال الناس غيبتسموا، شو شحال ديال الناس عجبهم الحال. شوفي هاد التصويت، شوفي هذيك الابتسامات، شو شحال من ابتسامة غيبتسموا لكم. شو الناس كلشي قال لك جيتوا مع بعضياتكم. هانت 2400، 2600، 2800، 3000 واحد، 3000 واحد، 3000، 3200. صافي. الاغلبية ديال الناس قال لك جيتوا مع بعضياتكم. علاش بغيتي تحرمي راسك؟ ما عرفتش، كيجي لي شي شكل، ولكن واخا نعرف منه شي حاجه. Okay. دابا سولي. بلاتي، دابا باش غنعيب عليك، انت ما عطيتيش الوقت لراسك واحد الوقت باش تهضري بعدا معاه، تكتشفي العقلية ديالك. انا يلا عاوتاني قلتها، قلت لها عاوتاني واخا بغيت نعرف منه شي حاجه، يعاود لي شي حاجة من حياته، شنو كيدير، فين عايش وكل شيء.